متابعينا الكرام، من خلال المهرجانات والفعاليات السابقة صار واضح عند زبائننا، زبائن مول أهل الخير نادر، انه العروض اللي نقدمها عروض حقيقية والكل يستفيد منها. اما المواد والبضاعة اللي يصير عليها تخفيض هي بضاعة درجة اولى، اضافة الى جودتها ومنشأها الرصين. من ناحية الفوائد، فاختيارك المول اهل الخير نادر يعتبر مكسب الك وإلنا. مكسب الك، راح تاخذ حاجة اصلية ونظيفة وطازجة وسعرها مناسب، وتعتبر شريك بخدمة الايتام، باعتبار مشروع مول اهل الخير نادر هو في خدمة الايتام وعوائلهم. ويعتبر مكسب إلنا انه نقدم خدمة لاهلنا وناسنا، والكل يشهد انه نستخدم اعلى المعايير لصالح الزبون. اليوم اربعاء وباكر خميس والجمعة، هاي 3 ايام راح تكون اجمل ختامية لمهرجان الخير دايم اللي انطلق ب 25/9 وراح يكون ختامه 25/10. هاي ال3 ايام راح تكون مختلفة بالاسعار بشكل كبير، وراح نركز على المواد الاستهلاكية اللي يستفيد من عندها الزبون ونخفض اسعارها. وبلشنا اليوم باللحم، صار ب 11 ونص فقط بالنسبة للحم العجل المراوس، و13 ونص شرح لحم عجل درجة أولى، و17 ألف فقط بالنسبة للحم الغنم. أكيد لا تنسى الجوائز الثمينة اللي راح تكون بختام المهرجان يوم الجمعة الساعة ب8 مساء. مول أهل الخير نادر، العنوان الحلة نادر الثانية، الشارع الخدمي.